بسم الله الرحمن الرحيم. يا جبار يا متكبر وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا قاضي يا عادل وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا محمود يا معبود وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مؤمن يا مهيمن وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا ديان يا مستعان وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا قدوس يا سلام وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا رقيب يا حسيب وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين. يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. بسم الله وصلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. كذلك اخرج أيها الطلق اخرج بإذن الله.
اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا جبار يا متكبر وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا قاضي يا عادل وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا محمود يا معبود وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا مؤمن يا مهيمن وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا ديان يا مستعان وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا قدوس يا سلام وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا رقيب يا حسيب وارزقنا وأنت خير الرازقين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. بسم الله وصلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما
شاء الله لا ما شاء الناس ما شاء الله وإن كره الناس إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون كذلك أخرج أيها الطلق أخرج بإذن الله اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم